السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن احوال. غادي نحضر معكم البنات البريوش. نبدا الفيديو ديالي بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد على اهله وصحابه اجمعين. على بركة الله نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. على بركة الله عندي البنات هنا 4 الكيسان ديال الدقيق، الكيسان ديال العنبه والدقيق ديال الفرص. مسبقا غادي نفزك الخماره هي الاولى، نشاركها معكم معلقه ديال الخماره على حسب الجو، راه عندنا شوية سخون دابا. غنخلي هذه تفزك ليا هاد الخماره، نخليها جانبا ونكمل معكم المقادير. بالنسبة للملحه على حسب، ما يكثرش الملحة ولا ما يكثر، انا ندير هاد شوية. عندي هنايا 2 معالق ديال السكر، عندي نص كاس ديال الزيت النباتية، عندي كاس ديال الخماره، غادي نكهها انا بالقشره ديال البرتقال. على بركة الله غادي ندير دابا هاد الخماره ديال الخبز بعدا ما فزكت. صدقوني البنات البريوش كيجي زوين غير تبعوا الطريقة والمقادير. الماء كيبقى على حسب النوعية ديال الدقيق. نخليو شوية العجينة خفيفة. المهم البنات بعدا ما جمعتو راني دلكتو واحد 5 دقائق، ضروري ندلكوه، ما نقولوش ما غاديش ندلكوه. انا خصني الوصفة كاين كنديرها في المنزل ديالي، خصني نعطيها لكم. دابا غادي نخليه يرتاح وعاد ندهنو بشوية الزيت، وضروري نعاودوه. انا دابا هذه المرة الاولى دابا نخليه يرتاح وندير له شوية ديال الزيت ونعاودو بداك النقيطه ديال الزيت. يلا خليكم معايا. المهم البنات بعدا ما ارتاح غندير له واحد شوية ديال الزيت باش ما يتلصقش به. غادي نعاودو بسم الله. نتوما ملي كيرتاح كيدير داك الفقاعات، كيجينا البريش زوين. نخليوها خفيفة شوية ما نتقلوهاش باش ما تجيناش البريش قاصح وثقيل. يلا غادي نغطيها نخليها غادي نغطيها بالسلوفان ونخليها تتخمر ليا. خليكم معايا. المهم البنات بعدا ما خليت انا البريش يخمر، غادي نوجد معكم واحد الخلطة. وندير هنايا الكوك، غادي ندير 4 معالق، غادي 2 3 4، ندير لها واحد الخلطة، ونزيد لها سنيده ومع الحلاوة على حسب الرغبة. ما ندير حتى معلقه، نزيد لها الزبدة، معلقه ديال الزبدة. عندي انا الزبدة دايبه، غادي نمعك هاد الخليط بيديا، غادي نخلطها بيديا باش الخليط ديالي يتخلط مزيان. صدقوني هاد الخلطة هذه البريوش كتجي زوينة. المهم هانتوما كتشوفوا الخليط خصو ضروري يولي على هاد الشكل هذا باش كيطلق داك الكوك، كيطلق داك الزيت ديالو. بعدما اختمر ليا العجينة على بركة الله. على بركة الله، بعد ما خمرت ليا العجينة غادي نخرج منها داك الهواء ديالها. هانتوما كتشوفوا العجينة كتجي ناجحة 100%. على بركة الله، هانتوما. المهم البنات الا بغيتو مشيوها بالدلاك ولا بيديكم، مشيوها مربعه ولا دائرة اللي بغيتو. هانتوما كتشوفوا العجينة، تاكدوا منها بان ما لاصقاش. المهم البنات انا مشيتها غير بيديا، يعني درت لها داك الخليط ديال الكوك، الزبدة، معلقه ديال السنيده. صدقوني البنات هاد البريوش كيجي زوين، يعني جربوه وتبعوا الطريقة، تبعوا الفيديو حتى التالي باش تاخذوا المقادير هما هادوك. بعدما غادي نرولي هكا ونحاولوا ما نزيروش يدينا. هانتوما نتمنى يكون الفيديو مشروح، الفيديو شارح راسو. هانتوما البنات نجيبو اللوي ديالنا قاعدة. المهم البنات هكا كنلصقوها بلا عجينه بلا بيض بلا حتى شي حاجة، نحاول نجيبوها مقاده، متخافوش منها. هانتوما نحاول نمشيوها هكا باش تجينا رقيقه ما تجيناش فيها العجينة. المهم البنات غادي نقطعها، غادي ندير جوج ديال لي صابع نقطعها. المهم غادي نستمر بنفس الطريقة، ما بغيتش نطول الفيديو عليكم. المهم البنات بعدا ما ساليت بالتقطاع ودرتهم انا في هذا ال moule هذا، يمكننا نديروه حتى في ال moule دائري. دهنتهم بالصفر ديال البيض، هو داكشي ديال السنيده اللي دايرة داك الخلطة راها كافيه، ولكن اختياري. زدت له انا صفر ديال البيض وغادي نخليه حتى يختمر، وعاد ديك الساعة نشعلو عليه الفرن. العافية اللي هي متوسطه، ما نقصروش ما نجهدوش باش ما يتحرقوش، متوسطه. غادي نخليهم تيخمروا وعاد نرجع معكم. المهم بعدا ما خمر ليا البريوش راني شاعله الفرن، غادي ندخلها. ها نتوما كتشوفوا نخليوه تيختمر مزيان باش يجينا البريوش رطب ويجينا زوين. خليكم معايا. ها هو البريوش ديالي بعدا ما خرجتها من الفران، غادي نزينها بالكوك شوية ديال المربى ولا كاوكاو، لكم الاختيار، كلها اختياره. هانتوما كما كتشوفوا كيجي زوين. نتوما كما كتشوفوا البنات كنزينها بشوية ديال المربى، بغيتو ديروا لها العسل ولا ديروا لها الناباج ولا اللي بغيتو، اختياري. غادي نزينها بشوية ديال الكاوكاو والكوك. نتوما البنات ما يمكنليش نحيد منها، غادي نخرجها، غادي نخرجكم معايا انا والصديقات ديالي. غادي نخرجوا نديروا ال goûter في الطبيعة، واخا ما بقاتش الطبيعة غادي نخرجوا نبدلوا شوية الجو برا، وغادي نخرجكم معايا. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وإلا عجبكم البنات ما تنساوش ال like وتابع القناة فضلا وليس امرا. هانتوما تزيين اختياري، نتوما بغيتو زينوها ولا اكتفيو بها هكا. غادي نستمر بنفس الطريقة، خليكم معايا. من بعد ما ساليت، المهم البنات الا صبت ديالكم نصورلكم الطبيله ديال الكوتاي، واخا ما غاديش نديو الطبيله، غادي نديرو غير في الارض. هانتوما كما كتشوفوا البريوش ديالنا كيجيو زوين، كيجي زوين. يتبعوا المقادير وتبعوا الفيديو والطريقة، ما تنقصوا ما تزيدوا حتى حاجة. خليكم معايا، مازال غادي نخرجكم شوية. المهم خليكم معايا البنات. المهم البنات انا بعد ما ساليت لبست حويجاتي وخرجنا الوليدات ونبدلوا شوية الجو، خرجتكم معايا من الكوزينة ومن الدار، خرجنا نخرج الطاقة السلبية ونرجع بالطاقة الايجابية. انتم كما كتشوفوا مازال الخضوريه زوينة، كاينين جوايه اخرين اللي حصدوهم، وهذه مازال شوية فيها الخضوريه. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش اشتراك في القناة، ال like. انتم كما كتشوفوا نتمنى تبدلوا شوية الجو معنا، نخرجوا شوية من الكوزينة حتى حنا ونبدلوا الروتين ديال الكوزينة. بعدما دورنا شوية غادي نجلسوا نديروا ال goûter. هانتوما كما كتشوفوا الجو زوين، خليكم معايا. هانتوما بعدما دورنا شوية وطلقنا في الارض، هانتوما كتشوفوا حطينا غير في الارض وتقوتينا. بصحتكم وراحتكم. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، نتمنى ما نكونش طولت عليكم، خفيفة ظريفة على قلوبكم. ولا عجبكم الفيديو اختي ولا المهمة ما تنسيش ال like فضلا وليس امرا، اللهم اجعله في ميزان حسناتكم. الصحة والراحة.